مرحبا اصدقائي في فيديو جديد وتداعيات مباراة لازلنا مع مباراة الجيش الملكي صراحة وسان داونز، والاحداث اللي دارت حاله ودارت boom في السوشيال ميديا وفي جميع مواقع التواصل الاجتماعي، الاعلام العربي، الاعلام العالمي، الجميع تحدث عن المباراة وما وقع لجمهور الجيش الملكي. غادي تشوفوا معنا عاوتاني اخر الاخبار ديال الحالة الصحية ديال احد المشجعين صراحة اللي سقط من الاعلى، يعني الطابق العلوي، ومجموعة من المواضيع. الجيش الملكي اش كينتظروا في الاياب، الحلول، يعني مجموعة من النقاط اللي ناقشهم السي فخر الدين الرجحي المحلل والودادي السابق فخر الدين الرجحي. ما نطولش عليكم خوتي العزيز وما نقطعش عليكم مراحل، خليكم تسمعوا شنو قال فخر الدين الرجحي حول احداث مباراة الجيش الملكي وماميلودي سانداونز التي انتهت 1-0 للفريق الجنوب الافريقي. نتلاقاو فرصة ممتعة على بركة الله. تقدر تحتويهم في واحد البلاصة، المسائل ما دير لهم غازات مسيله، فكان رد الفعل ديالهم لان السيد كتضربوا في عينه بواحد المادة اللي هي كيماوية، فاكيد بانه غيدفعك لان انت كتضربو في عينه. شحال من واحد فيهم مجروح. اعلن تضامني لا مشروط مع انصار فريق الجيش الملكي بغض النظر عن الاحداث، لان في الاخر دوك مغاربة ديالنا خارج ارض الوطن. اكيد بان الجمعيات خصهم تاطير اكثر، خصهم وعي اكبر في ال déplacement، لان كما كل بلاد والقانون ديالها، لكن ما نبغيش شي واحد في خوتنا يضرر فريق. لا، هو دابا منين سمعت انا ما كنت كنتوقع، لانه اكثر من مرة يعني كان فريق الوداد كان رحال يعني ولتما نيت. تما وما كانوا كيشكروه دائما. كانت مجرد ما كتعطي اللاعبين ولا الناس اللي مشاو تيقول لك اودي الناس، يعني كان احترام، كاين متبادل. اش وقع بالامس ما نقدروش كان استفزاز ديك الفترة ديال الفار هي اللي خلقت ذاك الاشكال، لان المباراة توقفت 14 دقيقة. تقريبا 20، تقريبا دخلت 20. اول واحد القضية ما كناش كنتمناو وما كنتش انا كننتظر انني يوقع هذه الامور. انا جاتني مفاجاة صراحة من طرف الناس ديال جنوب افريقيا. ما لان هما الناس ما كيوصلوش. ما عودوناش يديروا ياخذوا هذه القرارات، لانه صراحة هاد الوليدات اللي مشاو كي قلتي نتايا راه ابناء من غير ديال الجيش الملكي، فهما مغاربة اللي مشاو بغاو يشجعوا الفريق ديالهم. دابا ها هو السيد اللي سقط من واحد المرتفع. الله يشوف من حاله. لانه attention ملي كتقول لي الظهر، نتمنى ان ما تكونش شي حاجه، الله يستر، لان الظهر ملي كيتقاس la colonne vertébrale صعيبه. صعيبه، ما كتولي الله يستر شي حاجة اخرى اللي ما غاديش تكون مزيانه. فنتمنى على هاد الناس ولا هاد الوليدات اللي مشاو ولا هاد الجماهير ترجع في امان وما يكونش ضرر، لانه صراحة انا ما غنبغيهاش، لان هذه ماشي رحله قريبه سي محمد، ماشي ديال ساعة ولا ساعتين المكانه. طويلة وماشي مباشره. ماشي مباشره. الدراري مشاو لجهة قطر وقيلا ولا الامارات. ولا بدا من l'escale، ولا بدا من l'escale، او لا في افريقيا تمشي لكينيا ولا هذا باش تدخل. ماشي ساهل، ماشي ساهل. فنتمنى ان شاء الله الرجوع يكون يعني في واحد الجو مزيان، ولما لا ان شاء الله هذاك الوليد اللي قلتي تضرب نسمعوا عليه اخبار مزيانه. ولكن كيف قلتي انت خاصنا نشوفوا، انا مع كامل الاسف افريقيا ما لن تتغير. يعني هادشي علاش انا ديما كنهضر على ال Champions League الاوروبية. غنرجع معاك. ولا هادشي ما بغينا نوصلوا صراحة منها هاد القاعات ديال الفار، لانه هادشي ما خصني يكون dépassé، ولكن مع كامل الاسف. انا باقي ما هضرتش تفاصيل المباراه. لا، المباراة باقي ما دخلناش ليها. قبل عندنا، واش انت كتعرف كتدخل الصفحات، واش عندك شي اخبار كتروجي ان هذاك الولد غيكون كيهضروا معاه صفحات ديال الجيش، واش كاين شي اخبار عليه؟ لان حاولت اتصلت بمجموعه من الاخوة تيقول لي ما عندناش اخبار. كان قبل الله يرحمه وهذا كريم اللي كان رئيس جمعية محبي فريق الجيش الملكي، الله يرحمه السي محمد كريم. الله يرحمه السي اللي كان ديما كيتواصل وكان هذا، للاسف فقدنا التواصل مع الاخوان. نافع دابا غيكون مشغول بالرحله ديال فريق الجيش الملكي، ان شاء الله يجي هنا للمغرب ونعرف شنو كاين. نافع تيعرفوا خلاص فخر الدين، هو الان هو المسؤول الاعلامي داخل فريق الجيش الملكي. ما عرفتش واش كاين شي اخبار على ذاك الولد، كيهمني اكثر من كنعرف باللي غيكون هناك تدخل صارم ديال السفارة ديالنا وديال الناس المكلفين. يعني رضا سليم كان مشى عند كان مشى لعنده. مشى عند المشجع اللي سقط من الطابق الثاني وطمأن عليه، ولكن كان الواضح ان الاصابة قوية على مستوى الظهر، في انتظار نقل المستشفى ويشوفوا بعد الاختبارات الطبيه. نتمناو له خير. تكلمتي يا فخر الدين قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال الماتش ان شاء الله على الوفاء وعلى ذاك، عرفتي راه تنشوف البارح ودماغي ضرني عاوتاني مرة اخرى ليفاندوفسكي. ما عنده حتى علاقة ببرشلونه، هو انسان بولوني جا لدورتموند وهو عنده 27 سنة ولا 26، كان هداف ديال واحد الفريق في بولونيا، جابوه دورتموند، دار معاهم تاريخ وماركا اللي ماركا، مشى للبايرن ميونيك، هرس العقد ديالو مشى للبايرن، جاو جمهور البايرن ما حيدوا ليه البنوات وداك الشيء، بصح هادشي خلاو ليه طوموبيله بلا بنوات، البايرن بقى كيماركي تسالى لان داك الشيء اللي كيماركي ما جا لبرشلونة حر، وكانوا كيعايروه في اخر عام في بايرن، تيقول لي انت سير الفرقة اللي كتبغي، فهو برشلونة ما دارت Champions League لا حتى حاجة، دا البطولات، بطوله اسبانيا وكاس ملك اسبانيا السوبر والسوبر، ولكن دا ثلاثة البلطولات. Oui. شتي البارح كيفاش ودعوة بالعائلة ديالو وداك لا شنو اللي جاك انت؟ جاك غريبة؟ نعم، انا تندير المقارنات. لا، ما ديرش مقارنات. انا كنت اليوم تفاجئني تجي تقول لي راه واحد اللاعب سالا البارح في البطوله، راه شو كيف داروا كيف ودعوه. راه هادشي اللي بغيت نقول لك، بغيت نفاجئك ولكن ما لقيتش كي ندير. فاجئني بهذه. لا، ما لقيتش كي لا ندير. فاجئني بهذه، يقول لي راه وقع، نقول لك انا او واش بصح، انا لا، ديك الساعة نهضر معاك وتجيني انا هادشي اللي هضرت عليه مرارا وتكرارا وانا كنهضر عليه. واش خوارك انا من انت الا عاودتي جميع المقاطع ديال الحمد لله من الحضور ديالي من راديو مارس ولا في اي بلاصه، من المسائل اللي كنت اكد عليها وباقي الان وهي الاعتراف. دابا انت كتقول لي هذا ليفاندوفسكي اللي ماشي ما عنده حتى علاقة ببرشلونه. واخا. جا تخلص وغيمشي في حالته. واخا، لا، كتشوف انت وغريزمان. غريزمان حتى هو. Attention مع الاتليتيكو مدريد، راه بعدا قبل كان هضروا مع سيميوني وكان قالها فاش لعبوا واحد ذاك الماتش الاخراني ديال، قال لهم ان هذا السيد كيستحق واحد الوداع وهذاك الشيء. وفعلا ملي كتشوف الناس، الدري باقي صغير كيبكي، دري صغير جالس كيبكي، هو كيبكي، العائلة ديالو والجماهير كلها كتبكي وكدير، اسمح لي، وكنبين لك اللقطات ديالك، كنبين لك اللقطات، كنبينهم لك في نهارهم، كنبين لك كاع الاهداف تقريبا اللي سجلتي معايا. ماشي ما نتعلموش حنا، ما تمشي شكون اللي غيدير؟ ما نتعلموش. واش هو مثقف؟ هذا اللي غيدير لك مثقف؟ لا، كتلقى لا، واش هو واش عنده الوعي؟ شوف، الله يرضي عليك، الثقافة راه فيها وفيها. فهمتك اش كنقول. واش كابر في هذا الشيء؟ راه واحد الله يرحمه في دار الحق. Oui. واحد. عبد الرزاق الله يرحمه. واحد. واحد دخل الثقافة هذه. Oui، كريمو ما عنده علاقة بالوداد ودار ليه مع الوداد. سلطيه. واحد كانت عنده الثقافه، سفير ديال المغرب. عبد الرزاق مكوار، العائلة اللي كتقول مكوار متجدره، هو اللي دار جا ودار هادشي اللي كتشوف فيه انت، اللي جا دابا دخلوا ليه هادو بغاو، ما عليناش. وكتقول لي انت ثقافة الاعتراف، كاع اللاعبين اللي دازوا في الوداد والا وكان كيدير لهم سميتو، كيجي وتيعيط للفراقي باش تجيب برشلون في ذاك الوقت. بكروف، برشلون بكروف. Oui، هو ميسي ديال ديك الساعه. ماشي ميسي. هذيك راه ماشي شي حاجة ديال، يعني اغلبية الساحقة ديال الفرق العالمية جات ال complexe. Oui. ولعبات تحت الادوار الكشيفه. ليفربول. الانتر دي ميلان. الوداد. الانتر دي ميلان، الانتر دي ميلان، الانتر دي ميلان، يا الانتر دي ميلان، لعابه ديالها ثمانية يلا سالوا la Coupe du Monde الى عقلتي. Oui. بالتوبيلي اوريالي بيرغومي، يلا سالوا كيجيو. لكن هذه ثقافه، هذا السيد كان كيجي وكيدير مباريات.